من سنين قبل حلمي يكون بهيدا المطرح بالتحديد، ومش بس لأنه بلشت بالمحتوى، من زمان كتير أنا بتابع مسلسل ضيعة ضايعة، وهلأ حلمي تحقق، وبزيادة كان الدافع الأساسي تبعي المحتوى اللي عم بقدمه، وكمان اللهجة اللي تميزت فيها هيدي الضيعة. مرحبا يودا، لك وينك ولا جاري؟ وينك تاركني؟ فكرتك مهاجر والحشا بحشت الضيعة كلها عنك بحش حياتي انت. جودا بدك تنام؟ ما في عيونك اذا صحي ولا هاد شو اسمه؟ شرشف. هاد شو اسمه؟ دخل. وهي شو اسمها؟ مخدة، مخدة. عليهم الواحد شو بيعمل؟ بيرقص. كل يوم كل يوم كل يوم من اول ما تجوزنا بيجي هيك بيقعد على قلبي، بيقعد هيك على صدري، على راسي، مثل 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 ملبخ يعني ملبخ. عين فيني اذا بتروح قرش واحد منا لك يا ويلك ويا طبيلك ويا سواد ولليلك. يكون فاني عاقل عاقل ما صار مي عتيقه. ورح أخبركم سر انه هيدي الضيعة سكانها ارمن، ما بيحكوا اللهجة اللي قدموها ضيعه ضايعة. اللهجة اللي تقدمت من ضيعه ضايعة هي تابعه لحي الصليبه باللاذقيه، واكيد رح نتعرف على اللهجة اكثر. حياتي انتو. اذا ما قبل الواح بيكون غشيم الواح، واذا قبل الواح بيكون بيفهم الواح، وكيف ما بده يقبل الواح تيقبل الواح. وهون بيت المختار من الشباك اللي ورا كان يعيط لسلانجو لعفوفة، وهي الشباك اللي كان سلانجو ياكل سطل المي من المختار. يا محمد مي غليانة يا إلهي. لا انت تحت الشباك يا واطي، فكرني ماني شايفك معي. لا رجع فردة الشين ولا. بخصوص هالمنظر الحلو ولون هالبحر، هيدا بيطل من وين؟ من المغفر. وهيدا المغفر ابو نادر سيدي بعمل له فلقه. حتى البيض بعدهم موجودين بالمغفر. لا روح لعند المختار. وهو علينا ولا ابو نادر، لا تعمل لي بالرز بصل. هلا حبكت معك يعني شوف لك كل الضيعة، يعني عدم مؤاخذة اذا مش هون البيضات هلا بيقلي لك غيرها. هلا انا مش هيك عم احكي. المشوار مش رح يخلص، وضيعة ضايعة بعدها موجودة بقلوب وبيوت كل الناس، مع انه ما حالها وما بحبها، بس مضطرة لكم مع السلامة يا حمامة. وهيك.